وجعلناكم أزواجا. زي ما اتفقنا هنتكلم ازاي نعيش حياة سعيدة، مش بس ازاي نحل مشاكلنا. وأهم حاجة في الزواج هو الإحسان. الإحسان هو أساس الزواج. يعني ايه إحسان؟ يعني ان انت ما تأذيش مراتك او ان هي ما تأذيكش، لا. الإحسان إن أنت تتحمل أذاها. يعني سبحان الله، إن مش بس إن أنتوا تبسطوا بعض، لا، إن أنتوا تتحملوا كمان ما تكرهون من بعض. طيب نعملها إزاي دي؟ ولأي مدى ولأي حد؟ نعملها للحد المعقول. طول ما الآخر مقدر إن الحتة دي أنا فوتها، الصوت العالي ده أنا يعني تغاضيت عنه النهاردة، اتحمل الاذى منها. طب وليه اتحمل الاذى منها؟ ليه هي اصلا تاذيني يعني؟ لا، انا ما قلتش ان هي تاذيك، انا بقول لو حصل خطأ تتحمله. هي دي شروط القوامة الأساسية، إن أنت يبقى عندك القدرة على التحمل والقدرة على ضبط الأمور والتغافل عن بعض الحاجات البسيطة، بس بشرط إن هي كمان تقدر ده كويس قوي، وإن هي كمان يبقى عندها الاستعداد لهذا الإحسان. يعني الإحسان يبقى متبادل، ولكن أنت اللي هتعلمه لها، علشان أنت الراعي والحياة تمشي أجمل.